بسم الله الرحمن الرحيم إخواني أخواتي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى في حلقة جديدة من حلقات قناتكم بي ام شان. هذه الحلقة خصصتها للتمرين في ترونسفير تيرميك، واللي غادي تكون بمثابة تذكير لمجموعة من العلاقات اللي كنا شفناهم سابقا. من خلال التمارين اللي كنت نزلتهم في لاشين. في هاد التمرين في هاد الحلقة هذه إن شاء الله غادي نذكر الإخوة والأخوات بلي غولاسيون، دونك كيفاش كنديرو نحسبو لو فلو و بيان لا دونسيتي دو فلو، كيفاش نديرو نحسبو كذلك لا ريزيستونس تيرميك دو كوندكسيون اي دو كونفيكسيون، وكيفاش نديرو نحددو و بيان نخرجو دونك لا تمبيراتور دو سورفاس ديال في لي دو سورفاس دو مور. دونك غادي ناتاكي ديريكتومون ان شاء الله لينونسي ديال ليكزارسيس، ومن بعد نشوفو لي ديفيرونت زيتاب ديال le calcul. Voilà. Un mur de béton de 15 cm d'épaisseur sépare une pièce à la température TI égale 20 degrés Celsius de l'extérieur, où la température TE égale à 5 degrés Celsius. Donc, on a le mur, on a la température à l'intérieur, il y a 20 degrés Celsius, ou la température de l'extérieur, il y a 5 degrés Celsius. On a comme données, donc le coefficient d'échange donc à l'intérieur égale 9,1 watts fois le mètre moins 2 fois le Kelvin moins 1, ou le coefficient d'échange à l'extérieur égale à 16,7 watts mètre moins 2 Kelvin moins 1, ou la conductivité thermique de le béton il y a 1,74 watts fois le mètre moins 1 le Kelvin moins 1. Donc là, جزاكم بخير اخواني اخواتي، غير باش ما نخلطوش ما بين لي زونيتي ديال لو كوفيسيون ديشونج وديال لا كوندكتيفيتي تيرميك. دونك عندنا لا ديفيرونس في المتر. دونك هنايا في لو كوفيسيون ديشونج عندنا المتر موان 2، وفي لا كوندكتيفيتي تيرميك عندنا المتر موان 1. دونك لي كيسيون ديال هذا ليكزارسيس، لا بروميير كيسيون كتقول لنا calculer la résistance thermique totale. La deuxième question, calculer la densité de flux. Et la troisième question, calculer les températures internes et externes du mur. Donc, كما قلت لكم اخواني اخواتي، هاد لي كيسيون كنا ديجا خدمناهم في تمارين سابقين في ترانسفير تيرميك. داكشي علاش قلت لكم في الاول ان هاد لا فيديو غادي يكون ان شاء الله بمثابه تذكير للعلاقات، وكذلك بالنسبه للاخوان اللي باقي عندهم واحد اشكال في كيفاش كنديروا نحسبوا لا دونسيتي دو فلو، كيفاش نديروا نحسبوا لا ريزيستونس تيرميك، عندهم دونك فرصه انهم يتذكروا معنا العلاقات ديال هاد الماده هادي مزيان. دونك بالنسبه لا ريزيستونس، دونك كنا شفنا لا ريزيستونس تيرميك دو كوندكسيون وشفنا لا ريزيستونس تيرميك دو كونفيكسيون. La résistance thermique de conduction on a égale à l'épaisseur de le mur divisé à la conductivité thermique. T'as prêt? Donc la résistance de conduction égale à l'épaisseur divisé à la conductivité thermique. La résistance thermique de convection égale à 1 sur le coefficient d'échange. Donc il y a un transfert de chaleur par conduction, donc la résistance thermique نخرجوه بهاد العلاقة. وإلا كان عندنا transfert thermique ولا transfert de chaleur par convection، la résistance thermique كنحسبوه ب 1 sur H. مزيان. بالنسبة لا densité de flux، la densité de flux العلاقة ديالها هي la différence de température ما بين donc la température à l'intérieur et la température extérieure divisée على la résistance totale. Donc هذا بالنسبة la densité de flux. Ou l'unité ديالها هي الوات par mètre carré. Donc l'unité de la densité de flux, watt par mètre carré. مزيان. Donc غادي نمشيو la correction ديال l'exercice. Alors غادي نحسبوا la résistance thermique ديال هاد لو مور. Donc كما كنلاحظوا يا اخواني اخواتي، بالنسبه لي دوني عطينا لي كوفيسيون ديشونج وعطينا لا كوندكتيفيتي. مادام عندنا هاد لي دوني هادو، دونك الا وعندنا ترانسفير دو شالور بار كونفيكسيون لان عندنا لي كوفيسيون ديشونج باردون، وعندي ترانسفير دو شالور بار كوندكسيون لان عندي لو بيتون عطينا ليبيسور ديالو وعطينا الكوندكتيفيتي تيرميك. دافري دونك لا ريزيستونس توتال
لا ريزيستونس توتال ديال لو مور ديالي كما كتشوفوا هنايا غادي نكتبو على هاد الشكل هذا. دونك مادام عندي transfert de chaleur par convection à l'intérieur ou transfert de chaleur par convection à l'extérieur ou عندي transfert de chaleur par conduction au sein du mur. D'accord? En plus de ça, donc عندي résistance هنايا de convection, résistance de conduction, résistance de convection. يعني كنلاحظ بان ما عندي les résistances ديالي en série. Donc غادي ندير le résistance totale égale la somme ديال les résistances. Donc بهذه الطريقة هذه غادي نجمع la résistance de convection à l'intérieur, la résistance de conduction ديال le biton ou la résistance de convection à l'extérieur. Donc من بعد ندير une application numérique. عطينا l'épaisseur هو 15 سنتيمتر، دونك غادي نحولو للمتر وندير une application numérique غادي نتلقى 0,2558 mètres au carré fois le Kelvin divisé على الوات. دونك هذا هو la résistance thermique totale. بالنسبة لا question الثانية كتقولنا calculer la densité de flux. Donc la densité de flux كما شفنا في le rappel قلنا هي la température intérieure moins la température extérieure divisée على résistance totale. Donc la résistance totale حسبناها بلا question الأولى. غادي ندير غير une application numérique. عطينا la température à l'intérieur هي 20 degrés Celsius و la température extérieure هي 5 degrés Celsius. Donc غادي ندير une application numérique غادي نتلاقى 58,63 watts par mètre carré. دونك غير هنايا ملاحظة إخوانا أخواتي قلنا لا دونسيتي دو فلو وات باغ متر كاري. إلا طلبوا منا أننا نحسبوا لو فلو وعطاونا لا سيرفاس دونك غادي نضرب لا دونسيتي دو فلو في لا سيرفاس غادي نتلاقى لو فلو دو شالور. دونك لو فلو دو شالور الوحدة ديالو هي الوات. مزيان. الوغ عندنا واحد الملاحظة في هنايا. دونك كنلاحظوا بان ما عندي دونك توجور لو ترانسفير دو شالور كيمشي دائما من لو شو فيغ لو فروا. وعندنا دونك لا رègle ديال لا كونتينيتي دو فلو. دونك عندنا لا كونتينيتي دو فلو. دونك لو فلو كيدوز لي من l'intérieur l'extérieur directement donc à travers le biton. مزيان. دونك لوبجيكتيف ديال هاد ليدي هادي اننا نحددو لا température de surface ديال لو مور à l'intérieur ou la température de surface ديال لو مور à l'extérieur. متفقين؟ دونك حنا كنعرفو لا température à l'intérieur de la pièce ou à l'extérieur de la pièce. دونك انا باغي لا température ديال la surface ديال لو مور à l'intérieur ou à l'extérieur. مزيان. دونك باش نحدد هاد لي دو température عندي لا relation toujours ديال la densité de flux. دونك la densité de flux غادي نديرها entre la température TI و la température à la surface. متفقين؟ علاش؟ لانني كنقلب على هاد لا température. دونك la densité de flux égale à TI moins T intérieur divisé على 1 sur HI. علاش؟ لان مادام درت la densité du flux entre غير هاد les deux températures entre هاد les deux températures عندي غير la convection. متفقين؟ دونك عندي غير transfert de chaleur par convection. دونك ما غاديش ندخل انايا في la conduction وفي la convection à l'extérieur. دونك راني خدام غير ما بين هاد الزوج ديال لي températures. دونك la densité du flux égale à TI moins T intérieur يعني la surface ديال le mur divisé على هاد la résistance هذا اللي هو la résistance de convection. مزيان. دونك لا دونسيتي غادي نخرج لا température intérieure اللي كنقلب عليها غادي تساوي لي TI moins la densité du flux divisé par le coefficient d'échange à l'intérieur. La densité du flux خرجتها من لا كيسيون الثانية. TI عطاوها لنا هي 20 degrés Celsius و HI عطاوه لنا هو 9,1. alors نقدر نخرج la température intérieure ولا la température interne اللي هي 13,55 degrés Celsius. مزيان. بنفس الطريقة نقدر نخرج
لا تمبيراتور اكستيريور. دونك لا تمبيراتور اكستيريور غادي ندير ما بين تي اكستيريور و تي او. دونك في هاد الحالة هادي غادي نديفيزي على لا ريزيستونس دو كونفيكسيون ا ليكستيريور اللي هو 1 sur اش او. مزيان. دونك تي اكستيريور غادي تساوي لنا تي او بلس لا دونسيتي دو فلو ديفيزي على اش او. دونك ندير اون ابليكاسيون نيميريك غادي نتلقى 8.51 دوغري سيلسيوس. مزيان. دونك هنايا باش غادي نلاحظ يا خويا اخواتي ان لا تمبيراتور محد وهي دونك غاديه من في هذا الاتجاه هذا محد وهي كتنقص. دونك كان عندي هنايا 20 دوغري سيلسيوس تي انتيريور او بيان تي انترن عطاتني 13.55. ابخي زايده وكتناقص لا تمبيراتور تي اكستيريور خرجت لي 8.51 ومن بعد غادي نتلقى لا تمبيراتور تي او اللي هي 5 دوغري سيلسيوس. دونك كاينه ملاحظه اخرى الا بغيت باغ اكزومبل الا انطلاقا من هاد لا كيسيون انطلاقا من هاد النتيجه اللي خرجت لي ديال تي انترن نقدر نخرج دونك تي اكسترن. نقدر دونك ندير لا دونسيتي دو فلو الا كنت كنعرف هاد تي انترن نقدر ندير لا دونسيتي دو فلو ما بين هاد لي زوج تمبيراتور هاد لي دو تمبيراتور. مزيان. دونك غندير لا دونسيتي دو فلو ايكالا تي انترن موان تي اكسترن ديفيزي على لا ريزيستونس دو كوندكسيون لانني هنايا في لو بيتون. دونك كنعرف ليبيسور وكنعرف لا كوندكتيفيتي تيرميك كنعرف لا دونسيتي دو فلو وغادي نكون نعرف لا تمبيراتور انترن دونك نقدر نحدد لا تمبيراتور اكسترن. دونك مادام عندي لا كونتينيتي دو فلو اخواني اخواتي الا كنت كنعرف لا دونسيتي دو فلو نقدر نلعب بكاع لي تمبيراتور اللي عندي في لي دوني دو بروبليم. مزيان. دونك كان هذا اخر سؤال بالنسبه لهذا التمرين هذا. دونك كان بمجرد تذكير لبعض العلاقات اللي كنا شفناهم في التمارين اللي سبقت. نتمنى من كاع الاخوان والاخوات انهم يكونوا استفدوا معنا وكما جرت العاده دوك ما تبخلوش علينا بلي لايك باش نواصلوا دائما في المزيد من التمارين. الله يسهل الامور ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.